الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد مصطفى الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نلتقي مجددا مع الدرس الثالث مع حكم ابن عطاء الله، مع الحكمة الثانية بإذن الله تعالى. يقول فيها رحمه الله: إرادتك التجريد مع إقامة الله إياك في الأسباب من الشهوة الخفية، وإرادتك الأسباب مع إقامة الله إياك في التجريد انحطاط عن الهمة العالية. نعيد الحكمة إن شاء الله. إرادتك التجريد مع إقامة الله إياك في الأسباب من الشهوة الخفية، وإرادتك الأسباب مع إقامة الله إياك في التجريد انحطاط عن الهمة العالية. أيها الإخوة الأفاضل، المسلم ينظر إلى حاله في هذه الدنيا، هل هو من أصحاب الأسباب أو هو من أصحاب التجريد؟ يعني ينظر هل هو من أصحاب المسؤوليات التي ينبغي أن يقوم بها، أم هو متجرد ومتفرغ ومنقطع عن كل ذلك. فالقسم الأول من هذه الحكمة المباركة يقول فيها رحمه الله: إرادتك التجريد مع إقامة الله إياك في الأسباب، قال من الشهوة الخفية. يعني واحد الإنسان أحاطه الله تعالى بالمسؤوليات، يعني له زوجة، له أولاد، له عمال مثلا، له مرضى إن كان طبيبا، له مسؤولية تجاه الوالدين ينتظران منه الإحسان والرعاية، له تلاميذ وله طلبة إن كان أستاذا أو معلما إلى غير ما هنالك. فهذا الإنسان الذي له هذه المسؤوليات إن تصرف كالذي لا مسؤولية له ويدعي أنه يزعم أنه تفرغ أو يتفرغ للدعوة أو يتفرغ للعبادة، يتصرف كالمتجرد وكالمتفرغ عن كل ذلك، يقول له ابن عطاء الله: هذا من الشهوة الخفية، فليس هذا من التجرد ولا من التفرغ ولا من الانقطاع إلى العبادة في شيء، هو من الشهوة الخفية. والصواب لهذا الذي أحاطه الله تعالى بالمسؤوليات بعد أن يقوم بما يسميه العلماء بالعبادة المشتركة أو بالعبادة العامة، يعني سواء كان من أصحاب الأسباب أو كان متجردا ومتفرغا ومنقطعا، الكل ينبغي أن يأتي بهذا المعدل من العبادة. منها يعني كل مسلم يصلي ويصوم ويزكي ويحج ويمتثل لأوامر الله، ويكون له نصيب من قراءة القرآن ومن ذكر الله ومن الاستغفار ومن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، حتى يصفي قلبه ويزيد في إيمانه ويقينه. بعد ذلك، بعد أن يأتي بهذا الذي هو مشترك بين الجميع، ينتقل إلى العبادة التي خصصه الله أو خصه الله تعالى بها. كل ينطلق، إن كان متجردا يذهب إلى المزيد من النوافل والطاعات، وإن كان من أصحاب الأسباب ينتقل إلى الواجبات الأخرى التي أمره الله تعالى بها. فأصحاب الغار أو النفر الثلاثة كما في صحيح مسلم، في المقام لا يسمح أن نذكر التفاصيل والفظ هذا الحديث، فهؤلاء الذين باتوا في غار وجاءت الصخرة وسدت عليهم الغار، فتقربوا إلى الله أو توسلوا إلى الله بأعمالهم الصالحة. هذه الأعمال ليست من العبادة المشتركة، وإنما هي من العبادات الخاصة. يكفي في هذه العبادات أو في هذه المسؤوليات، في هذا الواجب الذي للإنسان، أن يكفي أن يستحضر فيه الإخلاص لله تبارك وتعالى، فيصير كالعبادة الأخرى، فيصير كالصلاة والزكاة والصوم والحج، يكفي فيه الإخلاص. فإذا هؤلاء الثلاثة لما تقربوا بتلك الأعمال التي جاءت مفصلة في الحديث،
يقولون كل واحد يقول في آخر ما يذكر ويتوسل به: اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك وابتغاء مرضاتك ففرج عنا ما نحن فيه. الأول كان يقوم بمسؤولية الإحسان والبر إلى الوالدين، والثاني حفظ عرضه وشرفه وأعطى ما أعطى لابنة عمه وكانت محتاجة إلى ذلك المال، والآخر كان قام بمسؤوليته وبالأمانة تجاه عماله فأدى لهم الثمن، والآخر الذي لم يأخذ ثمنه وعاد بعد مدة حافظ على ذلك المال الذي تركه ونماه، ولما جاء يطلب ذلك أعطاه من الإبل ومن البقر ومن الغنم ومن الرقيق من الخدم إلى آخره. إذن هذه العبادات، هذه مسؤوليات، هذه أسباب، فنجاهم الله تبارك وتعالى. إذن هذا القسم الأول من هذه الحكمة يقول فيها رحمه الله: إرادتك التجريد، تدعي أنك متفرغ مع إقامة الله في الأسباب. فالمسلم يعبد الله تعالى حيث أقامه، لا حيث يظن هو، حيث أقامه الله تبارك وتعالى. قال: إقامتك أو إرادتك التجريد ادعاؤك، كأنك تدعي التجريد، والله تعالى لم يفرغ، أنت لك مسؤوليات. إرادتك التجريد مع إقامة الله إياك في الأسباب، قال: من الشهوة الخفية. الشرط الثاني من الحكمة يقول فيها رحمه الله: وإرادتك الأسباب مع إقامة الله إياك في التجريد انحطاط عن الهمة العالية. آخر جعله الله تعالى في الأسباب وهو يدعي التجرد. العلماء رحمهم الله يأتون بأمثلة، واخترت هذا المثل. قالوا: مجموعة من الأطباء والحجاج ذهبوا للحج. الأطباء كلفوا بتوفير الصحة والرعاية للحجاج، إذن هم في الأسباب أطباء. والحجاج مهمتهم هي الطواف والعبادة والدعوات والذكر والاستغفار ومناسك الحج والعمرة إلى آخره. إذن هؤلاء في التجرد وهؤلاء في الأسباب. فإذا تدخل هذا في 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 خصوصية آخر، هذا أيها الإخوة عندما يقوم طبيب أو مجموعة من الأطباء يقول لك: ودي أنا أستغل الفرصة، ما عندي غرض في هذا الحجاج، وسوف أجتهد في الطواف وفي الذكر وفي الدعوات وفي مزيد من النوافل هناك. كأن الأطباء قال من الشهوة الخفية، لأنه انتقل من الأسباب إلى التجريد مع أن الله تعالى أقامه في الأسباب. قد يقوم من الحجاج ويقوم بنفس الخدمة التي يقوم بها ذلك الطبيب، بدعوى أنه يقدم الرعاية للحجاج ويعين الأطباء إلى آخره. فهذا يقول له ابن عطاء الله: إرادتك الأسباب مع إقامة الله إياك في التجريد انحطاط عن الهمة العالية. نزلت من المكان العالي الذي كنت سترتقي وسوف يقربك الله تعالى إياه، فنزلت إلى الحضيض. فإذا خلاصة الأمر أن المسلم ينظر هل هو من أصحاب المسؤوليات وأصحاب الأسباب، أو هو من أهل التجريد، أو هو يستطيع أن يجمع بينهما. هذا أفضل وأحسن، يجمع بينهما كما كان صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمعوا بين فرسان بالنهار، رهبان بالليل. في النهار يذهب للتجارة، ثم ينوب عنه صحابي آخر، ثم يذهب في فترة أخرى إلى مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهكذا أيها الإخوة في التابعين وفي الذين كانوا يسكنون قرب المساجد والمدارس العتيقة والمراكز العلمية في فترات كثيرة، يشتغل في جزء من نهاره ثم يغلق دكانه وشركته ويذهب ويتحول من تاجر ومن عامل إلى طالب علم، يذهب إلى
مجالس العلم الذي في تلك المسجد وفي ذلك المركز. لما كان في العمل ولما كان في التجارة كان يلتمس رحمة الله في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: رحم الله عبدا سمحا إذا باع سمحا إذا اشترى. لما كان في التجارة كان يلتمس خير الذي في الحديث: رحم الله عبدا سمحا إذا باع سمحا إذا اشترى. وعندما انتقل إلى طالب العلم يلتمس حديث النبي صلى الله عليه وسلم، يلتمس رحمة الله ويلتمس الجنة في قول النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. وبهذا أيها الإخوة هذه الحكمة المباركة تغطي حياة الإنسان، حياة المسلم على اختلاف أحواله، إن كان من الأسباب أو من أصحاب المسؤوليات أو كان متجردا أو كان من الذين يجمعون بينهما. فنسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وإلى درس آخر بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.